السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا عندي هنايا الزيتون الكحل، غادي نشرملو ونعملو واحد الشرميله كيجي مزيون منكه. نتمنى من الله يعجبكم حتى نتوما اللي معنا. خليكم مع الفيديو باش تشوفوا الطريقة ديال تحضير الزيتون مشرمل. كما كتشوفوا هنايا عندي الزيتون كحل، هنا كنعمل شوية معكنوس كنقطعوه طروفاس تتوين. هنا عندي كاس د زيت الزيتون كما كتشوفوا، الزيت من بعد كتزيدوا على حساب الزيتون اللي عندكم. عندي هنايا شوية ديال السودانية هادية الحر، اللي كيعجبو الحر يعملو، اللي ما كيعجبوش ما يعملوش. هنايا عندي الكيمون، معلقه من حاجة. هنا عندي التحميره، وهنا عندي الليمون مصير قطعته طروفاس تتوين، واللي كيعجبو حتى العصير ديالو تعصرو، انا ما عملتوشي. معلقه صغيرة د القزبر يابس، وهنا عندي واحد شوية حفينة ديال السحتر، اللي كيعجبو السحتر تعدلو حتى هو. وهنا عندي شوية د الملحة، ما تكثروش الملحة حيتاش الليمون فيه الملاح. وصافي هنايا كما كتشوفوا كنخلطوا الخليط كامل، كنخلطوه كما كتشوفوا. وهنايا عندي الثومه كما كتشوفوا قشرتها، وهنايا بغيتو تقطعوها طروفاس تتوين تقطعوها، بغيتو تطحنوها هيدا ولا تحكوها، اللي بغيتو انتم لكم الاختيار. كما كتشوفوا هنايا عندي واحد 8 ديال الفصوص، عندي هنايا الزيتون كمية كبيرة شوية، وانتم على حسب الكمية الزيتون اللي عندكم. والثومه شحال ما عملتو مزيونه، كتنكه الزيت وكتنكه الزيتون، كتعطي له واحد المذاق مزيون. وصافي هنايا كما كتشوفوا ساليت الثومه ديالي كاملة. هنا غنخلطوا الخليط ديال الزيتون كما كتشوفوا التشرميله ديالو كيجي كيشهي، ما شهيتكم فيه الصراحة، كيجي مزيون. واللي عندها الزيتون بغات تعمل له تشرميله، هذه هي تشرميله، وجربوها وردوا عليا كما العادة في التعليق. صافي هنايا كما كتشوفوا كنخلطوه مزيان مزيان كما كتشوفوا، هذا هو الشكل ديالو كيجي مزيون. وهنايا كما كتشوفوا غادي نجيبوا واحد القرعة ولا بواطه اللي عندكم ولا شي توبينه، مهم اللي عندكم نتوما. كما كتشوفوا انا عملت في هذه القرعة د الدجاج، وغادي نكوب فيها هاد الزيتون كامل، غنكوبو. من بعد غادي نزيد عليها الزيت، الصراحة كتجي مزيونه كما كتشوف الشرموله ديالها كتجي مزيونه، وكتعطل شي 5 ايام ولا 6 ايام، وعاد فتحوه وكلوه وتشوفوا المذاق كيجي رائع يا سلام. كما كتشوفوا هنايا غادي نهز معكم واحد شوية باش تشوفوا. انا هنايا ما خليتوشي تمتم، عملت الفيديو وعمرت معكم شوية باش تشوفوا الشرموله ديالو وصافي. ولكن نتوما ولا عدلتوها الترميله هادية خليوها واحد 6 ايام ولا 7 ايام حتى كيدخل كلشي مع بعضيتو، وعاد كلوه وتشوفوا الصراحة كيجي غزال. غير كتحلوا الطابة ديال القرعة كتعطيكم ديك النكهة ديال الليمون والنكهه ديال المعكنوس ديال الثومه، الصراحة كتجي مزيونه. وهنايا الحبايب ديالي وصلنا نهاية الفيديو، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.